السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. النهاردة بقى ان شاء الله هنعمل بقى وصفة يعني بصراحة فوق الخيال. الجلاش الحلو هو جلاش باللوتس، بس حاجة كده وهم. يعني احفظوا الوصفة دي لرمضان ان شاء الله، هتدلعكم كده قدام ضيوفكم وهتبسطكم جدا جدا جدا. الوصفة سهلة، ما فيش فيها اي تعقيدات، ما فيش فيها اي حاجة. وكمان زي ما انتم شايفين الحاجات دي غالية جدا لانها طالعة جديد بقى، اللوتس والحاجات والكلام اللي احنا بنشوفه كتير ده. بس احنا هنعملها النهاردة بطريقة سهلة جدا. معايا هنا بقى ان شاء الله نبدأ بسم الله على بركة الله. معايا هنا نص كوباية سمنة بلدي. بس كان في هنا قطعة صغيرة خالص في أرضية الصفيحة بتاعت السمنة الكريستال دي، فأنا سيحتهم مع بعض. يعني دي سمنة بلدي إن شاء الله. عندك سمن نباتي اشتغلي بيه. عندك سمنة بلدي اشتغلي بيها. وتقدري تعملي كمان الوصفة دي بالزيت. هنيجي بقى هنا علشان الشربات بقى بتاع الجلاش. هناخد كوباية سكر، وكمان رشة فانيليا، وكمان كوباية من المية. الا حاجات بسيطة، يعني دي كوباية مية. المقادير كلها قد بعضها، المية قد السكر. اخدهم كده على النار 10 دقايق كده على نار متوسطة لحد ما يربط معايا ويبقى ايه عسل زي بتاع الكنافة اللي احنا عارفينه. تمام. كان معايا هنا بقى لفة جلاش. لفة الجلاش دي كل يوم اطلعها واقول خلاص هعملها وادخلها تاني التلاجة. ده نص كيلو. اتفاجئت كده وانا بفتحه لقيته متهربت خالص بالمنظر ده. بس احنا طبعا مفيش حاجة بتقف قدامنا، مفيش حاجة بتقف قصادنا. هنعملها يعني هنعملها، مش هنرمي حاجة. شلت بقى الحبة اللي كانوا متقطعين اللي على الوش دول، واستخدمتهم والله. يعني حطيتهم فوق شرايط الجلاش السليم. انا خدت كده ايه رقين من الجلاش، ودهنتهم سمنه بسيطه كده. تمام. يعني ما تزوديش السمنه قوي. انا قلبت كده الطرف ده، الرق ده بوش الرق التاني. علشان بس ايه السمنه تطبع فيهم الاتنين. معايا هنا بقى ايه عصايتين من اللي هي عصيان الشيش طاووق، عشان الف عليهم الجلاش. والعصيان رفيعه جدا، فعشان كده اخدت اتنين بلف عليهم. هناخد بقى ايه العصايتين كمان نحطهم على طرف الجلاش، ونبدأ بقى ايه نبرم كده على اي سطح كده رخام، القطاعة بتاعتك اي حاجة ايا كانت. زي ما انتوا شفتوا انا برمتها كلها، وبقوم جاية بقى ضغطة على الطرفين، الطرف الشمال والطرف اليمين. اضغط عليهم جامد كده تطلع معاكي زي الجلاش التركي مضلعة. معايا طبعا صينية، اي صينية ندهنها كده دهنة بسيطة من السمنة بتاعتنا. ونبدأ بقى نرص كده الايه الجلاش بتاعنا. لو في مثلا حاجة كده نازلة منه مشرشرة بتاع، كل ده هيختفي في التسوية ان شاء الله. بصي بقى تقدري بقى تعملي يعني ايه تقسمي الصابع ده اتنين. لو انت مش عاوزاه طويل كده اقسميه اتنين. هننفذ برضو تاني نفس الخطوة. هنجيب بقى ايه اتنين رق كده برضو من الجلاش، وادهنهم بقى سمنة. بس المرة دي مش هقلبهم خلف خلاف، لا هبرم على طول كده بالطريقة ديت. هعمل رول كده بالجلاش بتاعي. سهلة جدا وبسيطة، وكمان شكل حلو غير التقليدي اللي احنا متعودين عليه. يعني حاولي تعملي حاجة جديدة. وزي ما قلت لكم الوصفة دي خلوها بقى ايه عندكم كده عشان رمضان ان شاء الله، وكل سنة وانتم طيبين. خلصت لف، هقوم بقى ضغطة كده على الطرفين. هيطلع معايا اسطوانة كده ايه زي ما انتم شايفين جميلة جدا. هرصها في الصينية بتاعتي، وهكذا لحد ما اكمل باقي الكمية بتاعتي. ممكن نعمل بقى كمان شكل تاني كده مدور. هنجيب برضو كده ايه معانا ورقتين من الجلاش، وهبدأ ان انا ايه افرد فيها سمنة برضو بسيط كده. بس انا بحط سمنة خفيفة. في ناس بتحدف، يعني مش عارفة، لا علشان برضو يبقى خفيف. لان احنا هنستخدم اللوتس، واللوتس ديت تقيلة تقيلة بجد يعني. فالبسيط منها بيرضي. يعني تحطي مثلا معلقة هترضيكي يعني على كمية الجلاش اللي احنا هنعملها دي.
لفيت كده للاخر زي ما عملت اول مره، واقوم ضغطه كده ضغطه بالراحه على الجلاشه. خدي بالك كمان الجلاشه دي مش طازه، يعني هي كل شويه خرجها من التلاجة واقول هعملها وما بتتعملش. ضغطت عليها كده، وهسحب بقى العصايتين واقوم بس لفاها كده داير. بس مش هنعمل اي حاجه تانية غير كده، وهنحطها في الصينيه بتاعتنا كده، ونحاول نزنقها كده في الجناب عشان ما تتفتحش. شكلها جميل، وصوابع شكلها حلو قوي. وده كان النص كيلو بتاعي. طبعا سيحت كمان معلقه سمنه بلدي كده، وبدات ان انا ادهن كده الوش عشان برضو يطلع معاكي كهرمان. لو انت حابه تحشيه احشيه، بس هتبقى صوابع عاديه، لان انت لو جيتي ضغطت الضغطه ديت عشان يطلع مشرشر معاكي بالطريقه دي، طبعا الحشو هيخرج منها اللي هو حشو الكريمه او انما لو مكسرات تقدري عادي يعني تعملي الشكل ده. دهنت الوش كله. طبعا كنت محضره الفرن سخن، بحطها في الرف اللي على النص على درجه حراره متوسطه لمده تقريبا تلت ساعه، عشان تلاقيها احمرت من جوه زي بره بالظبط. هنا ده لوتس بس من مصري، مش اللوتس الحقيقي اللي هو الغالي. العلبة دي تقريبا ب40 جنيه. اخدت معلقة واحدة زي ما انت شايف، معلقة واحدة فقط. يعني المعلقة دي هتعمل عمايل وهتسوي الهوايل. تاخدها كده بقى في طبق، واكون بقى في اي وعاية تانية بقى حاطة شوية مية كده على البوتاجاز علشان نعمل لها حمام بخار. وده بسكوت برضو اللوتس العبوة اللي هي الصغيرة. انا مش عارفة ديت مصري ولا دي الاصلي ولا ايه، لان اللوتس الاصلي انا جبته البسكوته بتبقى مغلفه، يعني كل بسكوته منفصله عن التانية ومغلفه. ده جاي مع بعضه كده برضو سعرها 40 جنيه. معلقه اللوتس دي احط عليها كمان معلقه زيت بالطريقه ديت علشان تفك معاكي والكميه تتضاعف. كأنك بتعملي حمام بخار لشوكولاتة بالظبط. ديت الكسرولة ديت فيها مية بتغلي اهيت، وههدي بقى النار خالص وحطيت فوقيها الطبق تفك براحتها. كان ساعتها بقى الجلاش بتاعي خلص وخرج بصي كهرمان، لونه بسم الله ما شاء الله، قلبه مقرمش، يعني القرمشة من بره ومن جوه. وده كان الشربات بتاعنا اللي احنا عملناه في البداية وسيبناه لما يبرد خالص. بصي الجمال بقى، بصي القمر بالظبط. يعني الشربات بتاعنا ده مفضش منه ولا نقطة. عملنا كمية الشربات على قد كمية الجلاش، ما فوضناش حاجة عشان ما فيش حاجة تخسر مننا. هسيبه كده بس ايه 5 دقايق يتشرب كده براحته. اللي عاوزه اقولك ان الجلاشه من جوه مش طريه، دي بتقرمش زي بره بالظبط، لان احنا سيبناها براحتها خالص في الفرن. وده اللوتس بتاعي بقى. كنت انا كده فرمت بسكوتين وسبت بسكوتين صحيحين. تمام. هنبدأ بقى ايه نرص كده بقى الجلاش بتاعنا كده في اطباق التقديم. كل واحد بقى وطريقته، كل واحد على قده في طرق التقديم دي بالذات. يعني انا مثلا اخدت 3 فوق كده بالطول، واخدت 3 فوقهم برضو بالعرض، يعني ايه زي بناية كده. بصوا كده، انا مش عارفة اتجاه الكاميرا غلط اصلا، فايدي مدارية على كل حاجة. اهو زي ما انتوا شايفين 3 بالعرض و3 فوقهم بالطول، ونفس العكس. ودول ال3 المدورين شكلهم عسل قوي كده يعني. بصوا شكلهم جميل ازاي يا جماعه، واللون بسم الله ما شاء الله تبارك الله. يا ريت بقى ما تنسوش اللايك بقى والاشتراك والشير عشان يوصلكوا كل جديد. ودي بقى معلقه اللوتس اللي احنا سيحناها. مش هنحطها بقى في كيس ولا بقى هنزربط الدنيا. انا اخدتها كده وقعدت نزلت كده بسرسوب صغير فوق الجلاش. وكمان هاجي على المدور الجميل ده اللي شكله يفتح النفس ده، واخد كده ايه اشرشر كده من فوقها باللوتس. اللوتس ده انا بحب بعشقه جدا جدا، والنوع المصري ده مش وحش ابدا. يعني هو معقول بالنسبة للاصل. طبعا هو مش زيه بس كويس، وسعره كويس. الاصل تقريبا وصل 200 وحاجة. العلبة ديت على قدنا ب40 جنيه. واخدت بقى شوية البسكوت بقى اللي انا طحنتهم بايدي دول، وقعدت ارش كده فوق الجلاش. الطريقة دي بقى يكون عندك عزومة في رمضان، حابة تعملي فكرة جديدة. طبعا كلنا على قدنا بنشتري بقى على قد ما نقدر. واحنا بنجيب اليميش عادة ما نجيب علبة لوتس من دي ب40 جنيه، مش هتأثر والله. وبرضه هتجددي في تقديم الجلاش بتاعك بقى
وبلح الشام والحاجات ديت، لان انا بزين باللوتس ده بلح الشام والاكلير والجلاش الجديد اهوت. انا شفته بره وكان يعني بالشيء الفلاني، بس انا جربته في البيت، كانت تجربة جميلة جدا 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 وممتعة بجد. بصوا جمالها اصلا، يعني الشكل يعني بيتكلم الوصفة بصراحة بتتكلم عن نفسها. بصوا الجمال، يعني ما تقدمي طبق زي ده كده لضيوفك، ولا بدل ما تروحي تشتري بقى بقد كده، هي لفة الجلاش ب15، و... واللوتس دي هتقعد عندك بدل المرة 2 و3 تعملي منها حاجات كتير ان شاء الله. يلا، ويا رب تكون كده بقى الوصفة عجبتكم، ما تنسوناش باللايك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.